بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكل متابعي صفحتنا على اليوتيوب صفحة مول القدس. النهاردة هنشرح لك طقم مهم جدا في البيت، طقم الصيني. عارفين إن طقم الصيني في منه شركات كتير وفي منه أشكال كتير وديكالات كتير وأعداد كتير والنص والكامل والتلات أرباع. النهارده بإذن الله هنشرح لك الطقم الصيني بتاعك بالتفصيل، وإزاي تعرفي الطقم الصيني بتاعك حاجة كويسة، إزاي تعرفي الطقم ده حاجه محترمه ولا لا، الخامه بتاعته عاليه ولا لا، ازاي تعرفي الطقم بتاعك ده لو حطيتيه في غساله الاطباق الشغل اللي عليه هيفضل موجود ولا لا، الشغل اللي عليه هيفضل موجود ولا هيبوظ ولا الدنيا فيها ايه. النهارده باذن الله هنشرح لك تكوين الطقم الصيني كله، وازاي تستخدمي الطقم الصيني بتاعك وتستفادي منه. ان شاء الله باذن الله في البدايه احنا نعرفكم اعداد الصيني. عندنا اطقم صيني وهي اللي بيتقال عليها نص طقم، دي بتبدا من 60 لحد 68 قطعه. يعني لما يتقال لك طقم صيني اعرف ان الطقم الصيني بتاعك بيبدا من 60 ل 68 قطعه. طيب في حاجه اسمها تلتين طقم، ودي بتبدا من 70 وال 72 لحد مثلا 90 قطعه. طيب الطقم الكامل بيكون بدايته معاكي من 110 و 115 قطعه، يعني من 115 لحد 123 140 ايا كان على حسب الشركه بتاعته. طيب البورسلين بقى يا جماعه اللي بتصنع منه الصيني نفسه، البورسلين ده لازم يكون عشان تكوني معاكي طقم محترم طقم كويس، البورسلين ده لازم يكون تختبريه بحاجتين. بتختبري البورسلين بتاعك انه يكون خفيف وانه يكون شفاف. لو اختبرت البورسلين بتاعك ولقيتيه خفيف ولقيتيه شفاف اعرف ان البورسلين بتاعك بورسلين محترم بورسلين كويس جدا. زائد ان احنا هنقول لكم على اسماء بعض الشركات دي المنتج بتاعها منتج محترم ومتوفر في السوق المصري عموما. الصيني بتاعك في منه حاجات مرسومه وفي منه شغل ليزر. الفرق بين الشغل الليزر والشغل المرسوم هنعرفه لحضرتك برضه، ونعرفك البورسلين الحراري والبورسلين اللي مش حراري واللي يخش ميكرويف واللي ما يخش ميكرويف. طيب ان شاء الله باذن الله هنبدا. معانا ثلاث موديلات من الصيني. احنا عارفين ان الصيني اكتر من موديل. عندنا من الصيني الفلات، وعندنا من الصيني المدور، وعندنا منه المموج حاجه زي كده، وعندنا منه المربع المموج اللي بيقول عليه مزجزج. طيب النهارده باذن الله ان شاء الله هنعرف حضرتك ازاي تستخدمي الطقم بتاعك او توزيعه الطقم بتاعك ايه. وليكن طقم نص. عارفين ان الاطقم الانصاص يا جماعه كلها من 60 ل 66 ل 68 بتكون اساسياتها ستات. وليكن الطبق الكبير بتاعك اللي هو المسطح ده بيكون عباره عن ست اطباق. طيب طبق الغرف الغويط بيكون ست اطباق، طبق الجاتو بيكون ست اطباق، معاكي ست فناجيل ومعاكي ست اطباق للفناجيل دي بتاع الشاي. طب فناجيل القهوه ليها ست اطباق قهوه برضه. معاكي لبانه، معاكي سكريه، معاكي سلطانيه، معاكي براد، معاكي سرفيزين، واحد كبير واحد صغير. وزي ما هنوري حضراتكم دلوقتي توزيعة الطقم الصيني بتاعك. الصيني بتاعي قلنا عشان نعرف الخامة بتاعته حاجة محترمة حاجة كويسة ولا لأ، قلنا هنعرفه من حاجتين: يكون الصيني بتاعي شفاف، ويكون في نفس الوقت الصيني خفيف. وليكن منتج زي ده. ده طقم صيني يا جماعة زي ما حضراتكم شايفين، ده الفلات، ده طقم الصيني الفلات زي ما حضراتكم شايفين كده. في شغل ليزر. ايه الفرق بين شغل الليزر والشغل المرسوم؟ عندنا بعض اطقم الصيني بيكون فيها شغل مرسوم. الشغل المرسوم ده يا جماعه الى حد ما بيكونش بالجوده بتاعه الشغل الليزر. شغل الليزر حضرتك بتمشي ايدك عليه كده بتحسي بالرسمه او بالنقشه اللي في الطبق زي ما حضرتك شايفه كده، تمام؟ بتحسي بالنقشه او بالرسمه اللي في الطبق زي كده. اما تمشي ايدك بتحسي بحاجات بارزه كده، الرسمه بتكون بارزه معاكي. طيب الشغل المرسوم ده يا جماعه الى حد ما بيكون العمر الافتراضي بتاعه اقل من الليزر. بيكون الرسم ده اما تيجي مثلا وليكن تدخلي الطقم الصيني بتاعك غساله الاطباق بيبدا الرسمه دي تبهت، ومع الوقت بتبدا تتلاشى واثار الرسمه ما بيبقاش موجود. طب ازاي؟ طبعا لان حضرتك لما بتغسل بمواد كيماويه فبتبدا تتفاعل مع الرسمه وبتبدا تشيل الرسمه دي لانها بتبقى طبعه على الطبق نفسه، مش حاجه مرسومه في العجينه بتاع الطبق. ده بالنسبه لازاي تعرفي الطقم الصيني بتاعك حاجه كويسه ولا لا. طيب ايه الحاجه الثانيه اللي بتقول ان الطقم الصيني ده جودته عاليه او مش عاليه؟ طيب وليكن مثلا احنا اهو بنجيب حاجه زي كده، ده طبق اهو يا جماعه. لو انت حضرتك ما عندكش اي معلومه عن الصيني هتروح المكان اللي هتشتري منه هتشيل الطبق بتاعك بالشكل ده هتلاقي الطبق خفيف. دي اول حاجه تطمنك ان الطبق بتاعك حاجه كويسه. طيب عايزين نشوف الطقم ده جودته عاليه ولا مش عاليه، البورسلين بتاعه كويس ولا مش كويس.
هتبدأ حضرتك تعمليه كده على الكشاف. لو لقيت الطبق بتاعك شفاف زي كده يا جماعه اهو، يعني لو تركزوا معايا هتشوفوا ايدي من ورا الطبق، هتشوفوا ايدي بالشكل ده من ورا الطبق باينه معاكي. طيب كده الطبق بتاعك اصبح جودته محترمه وحاجه كويسه وحاجه عاليه. طيب حد هيقول لي طب ايه الماركات بتاعت الصيني الكويس؟ يعني انا عايز اعرف الكواليتي بتاع طقم الصيني بتاعي، الكواليتي ده عالي، الشركه الموديل. اقول لحضرتك عندنا حوالي 3 4 شركات في السوق البورسلين بتاعهم حاجه محترمه جدا. انتظرونا في حلقات تانية على صفحتنا على اليوتيوب، هنشرح لحضرتك اكتر ديكالات اطقم الصيني واشكال اطقم الصيني، عشان انت حضرتك عارفه ان من الصيني اشكال كتيره وانواع كتيره. فانتظرونا على صفحتنا على اليوتيوب، هننزل لك حلقات تانية كتير بخصوص اطقم الصيني. والسلام عليكم ورحمه الله.